Here's to a lovely autumn evening. عربون اعتذار عن ذنب ما بعرفه. رح يجي يوم وتعرفه. طيب ريحي لي قلبي وقولي لي يا هلا. لحظة، أنا آسفة ماما عند الجيران، يعني ما فيك تفوت على البيت، أنا لحالي. تقليعة بأدب. فيك تفهمها هيك؟ طيب بما إنه هيك صار الحكي، بكرة لازم نلتقي بالمحل اللي أنت بتحدديه. يبدو إنه لازم نحط نقط على الحروف. ليش لا؟ بنحط النقط على الحروف وبنلتقي. هدول لك. هدول حلوين بإيدك. أمرك.